السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، ازيكم طلاب جريد 4 عاملين ايه؟ هناخد مع بعض يا ولاد النهاردة lesson 1 concept 3. يلا نبدأ مع بعض. بسم الله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل لي عقدة من لساني يفقهوا قولي. بسم الله. احنا كنا خدنا مع بعض يا ولاد الكونسبت اللي فات، اتكلمنا فيه عن ال renewable energy وال non renewable energy، وخدنا الفرق بينهم وقلنا ال renewable energy هي ايه means that it doesn't run out faster than we use، إن هي مع استخدامنا كتير ما بتحصلهاش إن هي run out، ما بتخلصش ما بتنضبش. ماشي. لكن ال non renewable energy قلنا اللي هي الطاقة الغير متجددة اللي يحصل لها ايه، بيحصل لها run out باستخدامنا. ليه؟ عشان قلنا ان هي بتحتاج ان هي عشان نحصل عليها محتاجين ملايين السنين، اللي هي زي ما قلنا في السيشن اللي فات زي الاويل وزي الناتشورال جاز، محتاجين لملايين السنين عشان يتكونوا، لأن إحنا قلنا إن هُم عشان نحصل عليهم محتاجين نستنى ملايين السنين عشان يحصل إيه، تحلُّل للكائنات الحية دي اللي إحنا قلنا عليها شرحناها بالتفصيل في السيشن اللي فات. لكن الrenewable energy بتبقى سهلة إن إحنا إيه، نقدر نستخدمها وما بيحصلهاش run out. تمام؟ هنا بيقول لي what are the different ways we can use renewable energy to generate electricity. ايه هي الطرق اللي احنا نقدر نعمل بيها ازاي ان احنا نقدر بطرق مختلفة نعمل توليد كهرباء، ان احنا نعتمد على ال renewable energy دي في ان احنا نعمل ايه generate electricity، لان احنا طبعا ال electricity دي شيء ضروري مهم جدا في حياتنا، مفيش حد فينا يقدر ينكر الكلام ده. فتفتكروا ازاي ان احنا نقدر نعتمد على ال renewable energy عشان نعمل ايه generate electricity. هنا بيقول لي بقى ان احنا generate electricity ان احنا نستخدم ال renewable energy resources in different ways بطرق مختلفة. عندي هنا 3 طرق يا ولاد. عندي solar panels، ماشي، عندي solar panels اللي هي الألواح الشمسية، وهنا الsolar panels بعمل generate electricity by using ايه solar energy، باين من اسمها عن طريق الايه السولار energy، عن طريق الطاقة الشمسية. بعتمد على الطاقة الشمسية عشان اقدر ان ايه اخد من السولار بانلز ايه generate electricity، بعمل generate electricity. ماشي. which is used to operate a light posts in street، نستخدمها في إنارة الايه الشوارع. تمام. عندي تاني حاجة water turbines، water turbines. تمام. بعمل generate electricity برضو من خلالها توربينات المية دي by using kinetic energy، عن طريق ان انا بستخدم kinetic energy of water. اعتمادي فيها يعني انا هنا فوق كنت بعتمد على السولار energy، هنا بعتمد على الانرجي kinetic energy اللي جاية من حركة المية. ماشي. الطاقة الحركية اللي جاية من المية، حركة المية، دوامات المية دي هي اللي بتحرك التورباينز وبتخليها تعمل generate electricity. تمام. تالت حاجة معايا الويند تورباينز. الويند تورباينز بعمل generate electricity، بولد كهرباء منها عن طريق by using kinetic energy of wind، عن طريق الطاقة الحركية للويند. طاقة الحركة بتبقى ناتجة عن حركة الرياح، فعن طريق بتحرك التورباينز وأقدر أخد منها generate electricity. تمام. احنا قبل ما نعرف يا ولاد الالكتريستي، قبل ما نكتشف الالكتريستي، قبل ما نكتشف الكهرباء، تفتكروا ازاي الانسان كان عايش؟ كان عندنا زمان خالص كانوا بيستخدموا حاجة اسمها الويند ميلز، ماشي، ويند ميلز والووتر ميلز. ويند ميلز اللي هي طواحين الهواء، ماشي، والووتر ميلز اللي هي طواحين المياه. ماشي. هنا بيقول لك you know that the most of devices around us required بيبقى محتاجين require electricity to be powered، عشان اقدر اشغلها ببقى محتاج electricity. but how did humans powered machines، ازاي الانسان كان بيشغل الماكينات والالات، ماشي، امتى؟ من hundreds years ago، من مئات السنين اللي فاتت before electricity، قبل ما يكتشف الكهرباء. طيب قبل ما يكتشفوا الكهرباء كان الإنسان كان بيعمل إيه عشان يقدر إن هو يسهل على نفسه ويخترع معدات كده تسهل عليه الاستخدامات بتاعته؟ كانوا بيستخدموا حاجة اسمها wind ميلز والووتر ميلز.
ماشي، اللي هي قلنا طواحين الهوا وطواحين المية. ماشي، كانوا بيستخدموها الناس need machines to make عشان تسهل الحياة بتاعتهم. for example ازاي use الwind mills and water mills عشان نعمل بيهم help them to crush أو grind يعني طحن. ماشي، الجرين الغلال الحبوب بتاعتهم to make flour عشان أعمل flour عشان أقدر أعمل أصنع الفلاور الدقيق. طبعًا هُم يعني كان زمان طرق يعني الأكل بتاعهم بسيط، كان أهم حاجة عندهم يكون مخزنين حبوب غلال يعني، عشان يقدروا يطحنوها ويحصلوا منها على الدقيق اللي يقدروا يستخدموا بيه يعملوا بيه الأكل بتاعهم كده. فكان أساسي عندهم لازم يكون عندهم الwind mills water mills. تمام؟ تعالوا كده هنا هنعمل compare بسيط بينهم. ماشي، ما بين الwind mills والwater mills ونشوف إيه الفروق بينهم وإيه الadvantage والdisadvantage بتاعتهم، المميزات والعيوب بتاعة كل واحدة فيهم. تمام؟ هنا الwind mills بتكون بتعتمد على الenergy بتاعتها بتحتاج energy wind زي ما قلنا بتعتمد على حركة الwind movement حركة الرياح. لما الرياح بتتحرك ماشي بتحركها generates بتعمل kinetic energy بتعمل طاقة حركية which moves the mills. ماشي، بتحرك الميلز اللي هي ميلز بليدز الميلز بليدز اللي هي الشفرات بتاعتها. ماشي، الشفرات بتاعتها هوريك شكلها دلوقتي في رسمة دلوقتي. هي بتبقى عبارة عن شفرات كده مع بعضها، فإن هي بتحركها. عارف زي نفس فكرة المروحة عندك في البيت اللي هي الأزرع بتاعة المروحة دي، فهي هنا اللي هي البليتس دي بتاعتها اللي هي الشفرات بتاعتها zinc kinetic energy. ماشي، بتعمل ترانس transfer to other parts بتتحرك الأجزاء التانية بقى بتاعة الميلز to crush the grain إن هي تعمل طحن للحبوب. تمام، يعني الهوا يحرك البليدز بتاعتها دي الشفرات بتاعتها، وبقية أجزائها تبدأ تتحرك فيعمل يطحن الايه يطحن الحبوب اللي احنا محتاجين ان احنا نطحنها. تمام، طيب ايه الادفانتجز بتاعتها؟ ايه مميزاتها؟ طبعا هي لو كوست ان مفيش تكلفة، يعني إن هي اساسا مش زي الكهرباء. احنا الكهرباء بالنسبة لنا بتبقى تكلفة عشان نحصل على الكول او نحصل على ناتشورال جاز ونقدر ان احنا نعمل بيهم الكتريسيتي وكده. طبعا ده بيبقى محتاج هاي كوست، بيبقى بتكلفة عالية عشان نقدر نحصل عليهم ونشغل بيهم المحطات الكهرباء وكده. لكن بالنسبة للويند ميلز دي كده هي لو كوست، هي تكلفة منخفضة، مفيش تكلفة. ماشي، بيحصل وعندي ان هي بتكون renewable energy resource، بتكون مصدر طاقة متجدد. مجرد ما هي موجودة عندي، مجرد ان انا الهواء يشتغل تحرك البليتس بتاعتها الشفرات بتاعتها وخلاص، وهي تشتغل وتطحن الحاجة. تمام، فهي كده متجددة عندي، مش بتعطل، مش مجرد ما أنا باحركها خلاص هي على طول في طاقة موجودة فيها. طالما الحمد لله موجود الwind موجود الرياح بتشتغل بتبقى شغالة تمام. تمام، طيب إيه بقى الdisadvantages بتاعتها؟ إيه عيوبها؟ sometimes the wind ماشي، بيحصل إن الرياح بتكون doesn't blow، يعني ما بيكونش في رياح بتهُب، ما فيش هوا، يعني ما فيش هوا شغال، فاهم؟ بيبقى الجو ساكن كده ما فيش هوا. so the الwind mills بيحصل لها don't move، ما بتتحركش. so they are unable to do their job، ما بيقدروش بقى ان هم ما بيكونش عندهم قدرة ان هم يعملوا حكاية ان هم يحصلوا بقى ان هم عايزين، هم اصلا عايزين يعملوا كراش الجرين، عايزين يعملوا طحن الجرين الحبوب عشان ياخدوا يحصلوا منها على على الفلاور الدقيق ويخبزوا يعملوا حاجتهم. فهو لو فيش هوا شغال هي مش هتشتغل، فمش هيعرفوا يعملوا حاجتهم. فهمت ازاي؟ طيب، طب والووتر هنا نفس الفكرة. هنا الووتر ميلز بيحصل الانرجي بتاعتها معتمدة على الووتر موفمنت، معتمدة على حركة المية.
ماشي. حركة المَيّة دي بتعمل بتعمل إيه generates إيه kinetic energy، بتعمل طاقة حركية. ماشي. ودي بتعمل إيه which moves إيه mills، بتحرك الميلز إيه plates زي ما قلنا الشفرات بتاعة الطاحونة. ماشي. then kinetic energy إيه transfer to other parts، تتنقل للأجزاء التانية بتاعة الميلز. ماشي. to crush إيه the grind، عشان تطحن الإيه الجرين اللي تطحن الحبوب الباقية. تمام. طيب ليها advantage طبعا ليها advantage، لأن هي نفس الفكرة، هي low cost برضو، هي مفيش تكلفة، هي مجرد ان هي موجودة الووتر ميلز، هو خلاص بيشتغل وبيطحن الايه الجرين اللي هو عاوزها وخلاص. تمام. وهي برضو طبعا هي ايه renewable ايه energy resource، هي مصدر طاقة متجدد، هو على طول مجرد ما بيدورها، مجرد ما المية تلف الطاحونة بتاعتي دي، خلاص انا كده حصلت على الايه عملت كراش للايه للجرين بتاعتي، وحصلت على ايه الفلاور اللي انا عاوزه. طيب الديس ادفانتج بقى نفس الفكرة. sometimes ايه الووتر بيحصل له ايه maybe بيحصل له ان هو يحصل له ايه dry up، يحصل جفاف للمية. so the ايه water meals يحصل لها don't ايه move، مفيش مية اللي هي بتحركها اصلا، فهي مش هتتحرك. so they are ايه unable to do their ايه job، ما بيكونش عندها القدرة ان هي تعمل الجوب بتاعها اللي هو ان هي بتعمل كراش للايه للجرين، مش بتعمل طحن للغلال، فبذلك مش هيقدروا يحصلوا على الايه الفلاور اللي هم عاوزينه. تمام. هنا اعمل لي مقارنة ما بين الايه الاولد ميلز والمودرن تورباينز. ماشي. طواحين الهواء القديمة والايه والمودرن تورباينز. تمام. هنا عندي الاولد ويند ماشي ميلز كانت ازاي، طاحونة الهواء الايه القديمة شكلها ازاي. شكلها زي ما احنا شايفين في الصورة قدامنا كده، بصوا البليدز بتاعتها كده اهو، هي دي كده، هي دي كده البليدز بتاعتها اللي هي شفرات لأزرع انت شايفها دي كده. تمام. عاملة زي نفس فكرة المروحة كده. ماشي. فأول ما يجي الهوا تقعد تلف كده، تلف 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 زي المروحة كده بالنسبة لك في البيت، تلف فايه تطحن هي بقى، توصل الحركة لبقية الأجزاء بتاعتها، وتطحن ايه الجرين الحبوب اللي هم عايزين يعملوها، يطحنوها وتتحول لايه لفلاور. تمام. فهنا بيوصفها لي بيقول لي ايه they use الwind، بيستخدموا الwind as ايه an energy resource، هي مصدر الطاقة عندي هو مين الwind، من اسمها الwind هو الايه هو مصدر الطاقة فيها. they have opening in their ايه plates، يعني فيها فتحات في الشفرات بتاعتها. بصوا المربعات اللي انت شايفها دي المستطيلات دي، ماشي، عندها ايه opening، عندها فتحات في البليتس بتاعتها. ماشي. ايه تاني عندها هو هنا بيوصفها. ماشي. they have more blades than ايه those of modern wind ايه turbines. يعني بيقول لي هي عندها more ايه blades، يعني ايه يعني ادي المودرن اهو في الوش قدامنا هنا، بص هنا البليدز بتاعتها صغيرين، عدد اقل، يعني هنا 4 هنا 3، ورفيعين كده مش عريضة زي هنا، وما فيهاش الاوبننج، يعني هنا ما فيهاش اوبننج زي اللي ما فيهاش فتحات زي دي. وعدد البليدز نفسها، عدد الشفرات اللي هي الأزرع اللي انت شايفها دي كده، هنا ايه أقل. تمام. فهمت معايا ازاي؟ they are a shorter than the modern ايه wind ايه turbines، هي اللي بتكون ايه أقصر. ماشي. تمام. بتكون أقصر، دي بتكون طويلة، وهنا بتكون ايه قصيرة. خلاص. they are used in ايه crushing ايه، بنستخدمها في ان احنا نعمل بيها ايه crushing ايه green، زي ما قلنا بنطحن بيها الايه green اللي هي الغلال الحبوب بتاعتنا. طيب المودرن بقى بنعمل بيها ايه؟ بص شكل المودرن، خليك مركز معايا كده. المودرن زي ما اتفقنا شكلها هنا بتكون اطول، وبيكون البليتس بتاعتها بتكون اقل، وما فيهاش الاوبننج. هنا بيقول لي المودرن ويند ايه تورباينز دي كده الحديثة بتاعتها، الشكل الحديث ليها، يعني ده في القديم وده ايه الشكل الحديث ليها.
they use a wind as energy resource. متفقين في الحتة دي ان احنا ايه معتمدين على الايه الwind في ان هي مصدر طاقة. تمام. طيب هنا بيقولي they don't have opening in the their blades. هنا البليدز بتاعتها ما فيهاش ما فيهاش opening، ما فيهاش فتحات زي ما انت شايف قدامي كده. تمام. they have fewer blades than those of الأولد wind mills. ماشي. عندها البليدز بتاعتها الشفرات أقل من اللي موجودة في القديمة. تمام. ايه كمان they are used in generating electricity. لا احنا هنا اتطورنا بقى. هنا كانت بس يدوب مقتصرة على ان هي تعمل crushing grain، يدوب بس ان هو يطحن الحبوب. لا هنا بعمل هنا بستخدم بقى بعمل generating electricity. ده مهم قوي تبقى عارفها ان هي المودرن بعمل بيها generating electricity. والelectricity بقى بستخدمها في كل حاجة بقى زي ما انت عارف. electricity داخلة في حياتنا كلها في كل حاجة. فده طبعا كده المودرن بتاعتنا احنا بدل ما كان استخدام واحد بس اللي هو crushing grain، هنا بقى بعمل generate electricity، ومن خلال electricity بعمل استخدامات متعددة في كل حاجة. فهمت الفرق بينهم؟ بص ركز في شكل الصورة والاختلاف ما بينهم. دي الاولد ماشي wind mills، ودي modern wind turbines. تمام. طيب هنا بقى اعمل لي الاولد ووتر. فوق كان الويند بتاعت الرياح، هنا الووتر بقى old water mills. كانت شكلها بص زي ما في الصورة كده قدام، عاملة زي العجلة كده زي ماشي، وتتحرك المية طول ما المية موجودة تلفها، فهي تتحرك عن طريق حركة المية، وبعد كده يستخدموها هما في طحن الجرين الحبوب. they use the movement of حركة الووتر زي ما قلنا and energy resource. they are used used in crushing زي ما قلنا ان احنا نعمل crushing للجرين، نطحن الحبوب. طيب المودرن بقى modern water turbines ماشي they use the movement of water. برضه انا بستخدمها في باستخدام المية. تمام. يعني هنا المصدر بتاع الانرجي واحد اللي هو الووتر، وهنا ووتر زي ما كان فوق الويند. تمام. بس بقى هنا بقى في اختلاف. they are used in generating برضه زي فوق generating electricity. هنا بعمل بعمل بيها توليد كهرباء. بدل ما انا كنت هنا بس يدوب بطحن بس الحبوب، لا ده انا هنا بعمل بعمل generating electricity، ومن خلال electricity دي بستخدمها في اغراض مختلفة كتير جدا. نفس فكرة الويند. فهمت الفكرة ازاي عاملة ازاي؟ تمام. طيب تعالوا كده يا ولاد هنتكلم مع بعض عن الصن في الجزء ده، ونتكلم عن السولار انرجي واستخداماتها معانا وكده، طريقة حصولنا عليها ونتكلم هنا بيقول لي using energy from the sun. ماشي. استخدامنا للطاقة اللي جاية من الصن. طبعا احنا متفقين مع بعض وقلنا كذا مرة ان الصن is the main source of energy on the earth. مصدر الطاقة الرئيسي على وجه الأرض هو الصن. تمام. as it provide us بتزودنا with light and heat. بتمدنا باللايت والهيت. يبقى مين المين source of energy on the earth is sun. دي مهمة جدا في التشوز والكومبليت. تمام. all living organism need the sun to survive. طبعا كل الكائنات الحية محتاجة للصن ان هي عشان تفضل تكمل وتعيش. تمام. هنا بيقول لي في الاكتيفيتي ده we are going to know how the energy of the sun ماشي reaches us on the earth، and ازاي الشمس بتوصل لنا للأرض. ماشي. and how we use it our daily life. ازاي بنستخدم الشمس بنعتمد عليها في حياتنا اليومية. at night when the sun is not visible in the sky. لما احنا الشمس مش بتبقى موجودة في السماء بالليل. you can feel warm. انت بتقدر تحس بالدفى ليه because ده يعني هو بيقولك لما الشمس بتكون بالليل مش موجودة. ماشي. انت ازاي بتحس بالدفى؟
فهنا بيقول لي the atmosphere absorb ايه the energy of the sun. الهواء حوالينا ماشي بيكون بيعمل ايه، بيمتص الايه أشعة الشمس على مدار طول النهار بيبقى شغالة الشمس، بيبقى الجو متدفي من أشعة الشمس، بيعمل لها absorb energy from the sun. ماشي، وبيحصل بعد كده the land and water on the earth surface absorb the energy of the sun. والأرض وسطح الأرض والمية اللي موجودة على سطح الأرض بتمتص أشعة الشمس، الطاقة الموجودة في الشمس. ماشي، which causes increase the earth temperature، وده بيرفع درجة حرارة الأرض، وده بيخلينا نحس بالدفى في الليل رغم من الشمس مش بتكون موجودة، إن بيحصل امتصاص، إن الهواء حوالينا بيمتص أشعة الشمس، والأرض والمية بيمتصوا الانرجي طاقة بتاعة الشمس. فده بيخلينا نحس إن احنا في warm، نحس إن احنا في دفى، إن لسه أشعة الشمس كأنها موجودة، إن بيحصل لها امتصاص. تمام. هنا بيقول لي إن solar energy اللي هي الطاقة الشمسية the energy coming from the sun، بنسميها طبعا احنا عارفين اسمها solar energy، الطاقة الشمسية، which contains بتكون تحتوي على الطاقة الشمسية دي يا ولاد؟ بتحتوي على light and thermal energy from the sun، تحتوي على نوعين من أنواع الطاقة، اللايت والثيرمال. مش احنا الشمس بتمدنا باللايت الضوء، والثيرمال انرجي اللي هي الهيت، طاقة حرارية. الحاجتين دول احنا بناخدهم من مين؟ من السولار انرجي، من الطاقة الشمسية اللي جاية من الشمس. the solar energy that produce the sun contains اللي بتنتجها الشمس بتحتوي على type of energy بنسميه radiant energy، طاقة إشعاعية أو radiation، which is found in the sun rays، بتكون في طاقة إشعاعية موجودة في أشعة أشعة الشمس. تمام. هنا بيقول لي uses of the solar energy، استخدامات الطاقة الشمسية بنستخدمها في بقى؟ direct source of thermal energy، ان هي مباشرة كده طاقة، ان انت بتاخدها من الشمس مباشرة. thermal energy الطاقة الحرارية، ان انت solar energy can be used directly as a source of thermal energy when ان يحصل exposed yourself، ان انت تعرض نفسك to the sun rays to feel warm، عشان تقدر تحس ان انت بتحس بالدفى، ان انت تقف في الشمس كده فتحس على طول بالدفى بتاع الشمس. ده ده direct source. تمام، اللي هو مصدر مباشر، ان انت مجرد ما انت تقف قدام الشمس كده، تحت الشمس كده، فتحس بان انت warm، تحس بالدفى. تعمل لنا كمان الشمس؟ warming houses، تدفئة المنازل. houses can be built in a way that enables the energy of the sun to warm them by placing large windows. ماشي، on the walls، ان احنا نعمل الشبابيك والبلكونات كبيرة كده عشان تسمح دخول أشعة الشمس. ماشي، that face the sun، بتكون في مواجهة الشمس، في وش الشمس يعني. for the most the day، طول النهار بتبقى الشمس داخلة الحمد لله من الشبابيك والبلكونات بتاعتنا، فبتعمل بتعمل warming للهاوسز. تمام. في عندي green houses. green houses are used to help farms. ماشي، الفارمرز اللي هو المزارعين يعني، ماشي، بيعملوا الجرين هاوسز دي، ماشي، to plant the crops، يزرعوا المحاصيل that only grow in the warm climate. الفارمرز يا ولاد، المزارعين بيلجأوا لحاجة اسمها جرين هاوسز، ماشي، اللي هي زي في الصورة كده قدامنا، عشان يقدروا ان هم مثلا في انواع محاصيل بتبقى محتاجة جو دافي، ويكون ويكون اساس الجو ساقعة شوية، فبيعملوا الجرين هاوسز دي اللي هي اسمها الصوب. ماشي،
بيعملوها عشان يعملوا نوع من الwarming، يعملوا تدفئة للبلانت، فيقدروا يحصلوا منها على البلانت، ما تبقاش الكلايمت الجو الطقس نفسه بيتحكم في ايه، في زراعة النباتات دي، لا فهم عملوا البلانت الجرين هاوسز دي عشان يقدروا ان هم يزرعوا في اي وقت من غير ما يكون عامل الكلايمت الطقس يعني او المناخ يكون ايه مانع ليهم، فيبقى متوفر النبات ايه طول الوقت. تمام. greenhouses allow the entry of solar energy especially radiant energy الطاقة الإشعاعية بالذات منها. ماشي. then this radiant energy is converted into تتحول radiant energy الطاقة الإشعاعية بتاعة الشمس تتحول thermal energy that warms inside of مين الجرين house. يعني هنا الجرين هاوسز دي تمام بتدخل سولار انرجي، ماشي، بتدخل الطاقة الشمسية، وانهي جزء من الطاقة الشمسية بالذات الراديانت انرجي، الراديانت انرجي الطاقة الإشعاعية منها، وبتتحول جوه الجرين هاوسز دي تتحول converted into thermal energy طاقة حرارية، تعمل على تعمل وارمز للجرين هاوسز، فبالتالي يقدر يزرع جواها النباتات اللي محتاجة جو دافي، ما تبقاش ما تنفعش ان هي تتزرع في جو بارد وكده. تمام. هنا عندي بستخدم تاني cooking food طبعا، وير بعمل بعمل ان احنا الميرور دي بصي بنعمل نوع من انواع الميرور اسمها concave mirrors are used بنستخدمها عشان اعمل to collect and focus sunlight. يعني بعمل بيها النوع ده من الميرورز يا ولاد، بعمل تجميع لأشعة الشمس، بجمع أشعة الشمس بيها، ماشي، اسمها concave mirrors. ماشي. بتعمل فوكس للسانلايت، بتركز أشعة الشمس اللي هي sun rays أشعة الشمس to heat melt both. ماشي. ان هي بتسخن الاواني بتكون معمولة من المعدن، ماشي، and cook the food inside واسخن الاكل اللي جواها. تمام. يعني هي بتبقى معتمدة ان انا النوع ده من انواع البوتس، ان انا بعمل في ميرور هنا بتبقى كونكيف ميرور، ماشي، اللي هي اسمها مرآة محدبة، بعمل بيها بعمل بيها كولكت للسان رايز رايز، ماشي، بعمل تجميع لأشعة الشمس، فبقى عن طريق التجميع دي بسخن بتسخن البوتس الإناء ده بيسخن وبيسخن الفودز اللي جواها. تمام. وهنا عندي الكونكيف ميرور مالها بتعمل curved mirrors are shown in the opposite picture. هو بيقولك ان هي شكلها ده، ماشي، خلاص، هي بتكون شكلها curved كده، شكل الكيرفي ده. تمام. هنا بيقولي عندي السولار سولار ووتر هيتر، السخانات المياه الشمسية دي بتبقى مالها بقى consist panels بيكون جواها ألواح made of مين black pipes، ماشي، بيكون فيها أنابيب كده black زي في الصورة دي كده قدامنا كده، can be placed on the roof of houses، بقدر ان انا احطها على اسطح المنازل، ماشي، can be placed on the roof of houses. It is used to heat the water، ماشي، اعمل بيها heat للوتر when it passes through these pipes، ان انا المية لما تعدي في الانابيب دي، ماشي، مية تعدي في الانابيب دي ان بعمل لها تسخين، بعمل لها heated water، ماشي، is stored in the water tank، بتتخزن في التانك بتاع المية ده to you used later عشان استخدمها بعدين. يعني هي فكرتها، ماشي، ان هي بيكون الهيتر ده بيكون عبارة عن panels، عبارة عن ألواح شمسية، ماشي، بيكون فيها مصنوع من black pipes، أنابيب غامقة،
ماشي، بيكون فيها مَيّة، بتمُر فيها إيه، مَيّة، م بتعمل تسخين بتسخّن المَيّة اللي جواها، وبعدين تتجمّع في الtank اللي فوق ده، تمام، وبعدين باقدر إن أنا يعني إن أنا أستخدم المَيّة دي باعمل لها stored باخزّنها، إن أستخدمها later باستخدمها بعدين يعني، تمام، وقت ما أنا أكون محتاجاها، فهمت الفكرة؟ يبقى إحنا كده خدنا الاستخدامات الuses بتاعة الsolar energy، إما أستخدمها direct sources of thermal energy، استخدام مباشر للطاقة الحرارية، زي ما قُلنا إن إحنا نقف في الشمس مباشرةً تعمل لي تدفئة واستفيد من إشعة الشمس، أو أعمل warming houses، أو فكرة الgreen houses اللي هي قُلنا الصوَب اللي بيستخدمها المزارعين عشان يقدروا يزرعوا النباتات اللي مش بتقدر إن هي تكون يعني تنبت في الجو يكون ساقعة أو كده، محتاجة جو دافي، فبيلجأوا للgreen houses دي عشان يقدروا إن هُم ي إيه ين يزرعوا النباتات اللي محتاجينها من غير ما يكون عامل الجو عائق ليهم يعني، إن هو يعمل لهم مشكلة إن الجو يكون برد أو كده، تمام؟ وعندنا الcooking food قُلنا إن هي بتبقى الأواني دي بتبقى فيها concave mirror اللي هي المرايات المقعرة دي، تمام، المحدبة دي sorry، فبتقدر إن هي تجمّع بتبقى شكل curvy كده، ماشي، شكل المنحنى ده كده، فبتقدر إن هي نجمّع بيها الsunrise وتعمل في إن هي تكون في بتكون metal boots، الأواني دي بتكون من الmetal، ماشي، من المعدن، وباقدر إن أنا أعمل cook food inside it، تمام. وآخر حاجة قُلنا إن إحنا بنعمل solar water heater اللي هو السخّانات الشمسية، سخّانات المياه الشمسية، وقُلنا فكرتها إن إحنا بتكون هي عبارة عن panels، بيكون هنا في ألواح شمسية، بيكون في هنا black pipes، أنابيب غامقة، بتكون نقدر إن إحنا نحطها على أسطح المنازل، ومن خلال الطاقة الشمسية، ماشي، الpanels دي بتسخّن المَيّة اللي بتكون جواها، وأقدر إن أنا أحتفظ بالمَيّة في الtank اللي موجود فيها ده، وبعد كده أقدر أستخدمها later، هاستخدمها بعدين فيما لمّا أكون محتاجاها. خلاص يا ولاد، كده نكون خلصنا الsession بتاعنا، أرجو إن أكون قدرت أوصّل لك المعلومة بطريقة سهلة وبسيطة، ونقرا الدرس تاني يا ولاد، ونقعد نشوف مع بعض المقارنات والفروق ما بينهم، تمام، والاستخدامات بتاعة الsolar energy وكده، وإن شاء الله يكون درس سهل وبسيط معاك، بس ما تراكمش حاجة عليك، ماشي؟ يلا نقول الدعاء بتاعنا: اللهم استودعك ما حفظت وما قرأت وما فهمت، اللهم رده إلي عند حاجتي إليه. أشوفك على خير السيشن الجاي إن شاء الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.